أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم صل على نبينا محمد وأزواجه وذريته. اللهم صل على سيدنا محمد وأهل بيته. اللهم صل على نبينا وشفيعنا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أصحابه. اللهم صل على محمد طب القلوب. اللهم صل على محمد وآله وأزواجه. اللهم صل على سيدنا محمد وأولاده. اللهم صل على نبينا محمد وصحبه. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه. اللهم صل على سيدنا محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على نبينا وأزواجه وذريته. اللهم صل على محمد طب الأرواح. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه. اللهم صل على نبينا محمد وشفيعنا في يوم القيامة. اللهم صل على محمد وأهل بيته وأصحابه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله. اللهم صل على نبينا وصحبه وذريته. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه. اللهم صل على سيدنا محمد وأهل بيته. اللهم صل على نبينا محمد وشفيعنا. اللهم صل على محمد وأصحابه وأزواجه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين. اللهم صل على نبينا محمد وآل بيته. اللهم صل على محمد وآله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد وشفيعنا في يوم القيامة. اللهم صل على نبينا محمد وأزواجه. اللهم صل على محمد وآله وذريته. اللهم صل على سيدنا محمد وأصحابه. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله. اللهم صل على محمد وأهل بيته. اللهم صل على سيدنا محمد وصحبه. اللهم صل على نبينا محمد وأزواجه. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه. اللهم صل على سيدنا محمد وشفيعنا. اللهم صل على نبينا
محمد وذريته اللهم صل على محمد وأهل بيته اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه اللهم صل على نبينا محمد وأزواجه اللهم صل على محمد وآله وأصحابه اللهم صل على سيدنا محمد وشفيعنا اللهم صل على نبينا محمد وآل بيته اللهم صل على محمد وآله وصحبه اللهم صل على سيدنا محمد وأزواجه اللهم صل على نبينا محمد وذريته اللهم صل على محمد وآله وأصحابه اللهم صل على سيدنا محمد وشفيعنا اللهم صل على نبينا محمد وأهل بيته اللهم صل على محمد وآله وصحبه اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه اجعلني من الذين يذكرونك كل يوم اللهم صل على نبينا محمد وأزواجه وذريته وأرزقني طمأنينة القلب اللهم صل على محمد وآله وأصحابه واجعل رزقي مباركا اللهم صل على سيدنا محمد وشفيعنا وأعني على ذكرك اللهم صل على نبينا محمد وآله وأسعدني برزقك اللهم صل على محمد وصحبه واجعل قلبي متوكلا عليك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اللهم صل على نبينا محمد وأزواجه وذريته اللهم صل على سيدنا محمد وأهل بيته اللهم صل على نبينا وشفيعنا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أصحابه اللهم صل على محمد طب القلوب اللهم صل على محمد وآله وأزواجه اللهم صل على سيدنا محمد وأولاده اللهم صل على نبينا محمد وصحبه اللهم صل على محمد وآله وأصحابه اللهم صل على سيدنا محمد وآله الطاهرين اللهم صل على نبينا وأزواجه وذريته اللهم صل على محمد طب الأرواح اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه اللهم صل على نبينا محمد وشفيعنا في يوم القيامة اللهم صل على محمد وآل بيته وأصحابه اللهم صل على سيدنا
محمد وعلى آله. اللهم صل على نبينا وصحبه وذريته. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه. اللهم صل على سيدنا محمد وأهل بيته. اللهم صل على نبينا محمد وشفيعنا. اللهم صل على محمد وأصحابه وأزواجه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين. اللهم صل على نبينا محمد وآل بيته. اللهم صل على محمد وآله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد وشفيعنا في يوم القيامة. اللهم صل على نبينا محمد وأزواجه. اللهم صل على محمد وآله وذريته. اللهم صل على سيدنا محمد وأصحابه. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله. اللهم صل على محمد وأهل بيته. اللهم صل على سيدنا محمد وصحبه. اللهم صل على نبينا محمد وأزواجه. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه. اللهم صل على سيدنا محمد وشفيعنا. اللهم صل على نبينا محمد وذريته. اللهم صل على محمد وأهل بيته. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه. اللهم صل على نبينا محمد وأزواجه. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه. اللهم صل على سيدنا محمد وشفيعنا. اللهم صل على نبينا محمد وآل بيته. اللهم صل على محمد وآله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد وأزواجه. اللهم صل على نبينا محمد وذريته. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه. اللهم صل على سيدنا محمد وشفيعنا. اللهم صل على نبينا محمد وأهل بيته. اللهم صل على محمد وآله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه. اجعلني من الذين يذكرونك كل يوم. اللهم صل على نبينا محمد وأزواجه وذريته وأرزقني طمأنينة القلب. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه واجعل رزقي مباركا. اللهم صل على سيدنا محمد وشفيعنا وأعني على ذكرك. اللهم صل على نبينا محمد وآله وأسعدني برزقك. اللهم صل على محمد وصحبه واجعل قلبي متوكلا عليك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم صل على نبينا محمد وأزواجه وذريته. اللهم صل على سيدنا محمد وأهل بيته. اللهم صل على نبينا وشفيعنا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أصحابه. اللهم صل على محمد طب القلوب. اللهم صل على محمد وآله وأزواجه. اللهم صل على سيدنا محمد وأولاده. اللهم صل على نبينا محمد وصحبه. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه. اللهم صل على سيدنا محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على نبينا وأزواجه وذريته. اللهم صل على محمد طب الأرواح. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه. اللهم صل على نبينا محمد وشفيعنا في يوم القيامة. اللهم صل على محمد وآل بيته وأصحابه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله. اللهم صل على نبينا وصحبه وذريته. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه. اللهم صل على سيدنا محمد وأهل بيته. اللهم صل على نبينا محمد وشفيعنا. اللهم صل على محمد وأصحابه وأزواجه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين. اللهم صل على نبينا محمد وآل بيته. اللهم صل على محمد وآله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد وشفيعنا في يوم القيامة. اللهم صل على نبينا محمد وأزواجه. اللهم صل على محمد وآله وذريته. اللهم صل على سيدنا محمد وأصحابه. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله. اللهم صل على محمد وأهل بيته. اللهم صل على سيدنا محمد وصحبه. اللهم صل على نبينا محمد وأزواجه. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه. اللهم صل على سيدنا محمد وشفيعنا. اللهم صل على نبينا محمد وذريته. اللهم صل على محمد وأهل بيته.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه. اللهم صل على نبينا محمد وأزواجه. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه. اللهم صل على سيدنا محمد وشفيعنا. اللهم صل على نبينا محمد وآل بيته. اللهم صل على محمد وآله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد وأزواجه. اللهم صل على نبينا محمد وذريته. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه. اللهم صل على سيدنا محمد وشفيعنا. اللهم صل على نبينا محمد وأهل بيته. اللهم صل على محمد وآله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه. اجعلني من الذين يذكرونك كل يوم. اللهم صل على نبينا محمد وأزواجه وذريته وأرزقني طمأنينة القلب. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه واجعل رزقي مباركا. اللهم صل على سيدنا محمد وشفيعنا وأعني على ذكرك. اللهم صل على نبينا محمد وآله وأسعدني برزقك. اللهم صل على محمد وصحبه واجعل قلبي متوكلا عليك.